Hello dear students, I hope you're doing great. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكملوا الدرس ديال أو المحاضرة ديال study skills، واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا learning styles، يعني طرق التعلم ولا أساليب التعلم بالأخص. So there are three major learning styles، يعني كاينين ثلاثة أنواع أساسية ديال أساليب التعلم. يعني إشنا هما الأساليب اللي تنتبع في التعلم ديالي. يعني هاد الأساليب كفكرة عامة هما تيختلفوا من شخص لآخر، وبالتالي كل واحد ولا كل وحدة فين تيسيب راحته ولا راحتها. So anyway, for the learning styles there are three major categories. We have first visual learning styles، اللي كاين الناس اللي تيبغيو يتعلموا عبر الرؤية ولا المشاهدة، تتسمى visual learners، يعني خاصهم يشوفوا الحاجة عاد غيتعلموها. So they learn by seeing and watching، يعني خاصهم يشوفوا ويبقاو يشاهدوا باش تدير شي حاجة باش يتبعوها. Often organizes his or her material carefully، يعني تينظموا يعني الماتيريال ديالهم carefully، يعني بحذر، يعني أي حاجة معزز عليهم التنظيم. remembers what was seen and where it was seen، تيتذكروا شنو تشاف وفين تشاف. observant of things around him or her، يعني يلاحظ أشياء حوله ولا حولها. needs to see new words written down and writes words down to check spelling، يعني خاص يشوف الكلمات مكتوبة ولا خاصها تشوف كلمات مكتوبة قبل ما يفهم داكشي، يعني ولا تفهم داكشي كيما تنقولوا، يعني ماشي غير just through pronunciation and speaking. No, you should see things written down. Alright? may have trouble with verbal instructions، يعني يكون عندهم مشاكل مع verbal instructions، يعني يصير دور من هنا ولا دوري من هنا etc. يعني هاد instructions اللي تكون verbal يعني شفهيا، يعني كما تنقولوا التعليمات شفهية يكون عندهم فيها مشكل. writes neatly and has good handwriting، يعني أغلبية تكون عندهم الكتبة ولا الخط مزيان. likes to get handouts، تيبغيو ياخدوا handouts ولا البوليكوب كيما تنقولوا ويقراو فيه. اوكي. would rather read than be read to، تيبغيو يقراو بروسهم ماشي شي واحد ولا شي وحده تقرا ليهم. alright، ولا يقرا ليهم. likes to have visual stimulating environment، تيبغيو تكون عندهم واحد البيئه اللي stimulating يعني تثير الانتباه، يعني attractive كيما تنقولوا. often remembers what teachers wear، تيتذكروا أغلبية شنو الأستاذ ولا الأساتذة ديالهم تيلبسوا. إلا كنتي ولا كنتو يعني عندكم هاد learning style راكم visual learners. أجيو دابا نشوفو التايب الآخر اللي هو auditory learners، ونشوفوكم واش عندكم هاد auditory style ولا بعض المهارات ديالو ولا المظاهر ديالو. So the first one learns by listening and talking، تيتعلموا بالاستماع، أغلبية تستمعوا الموسيقى ولا الهضرة etc. and talking، وزيز عليهم الهضرة. may talk to him or herself، يهضروا مع روسهم. sometimes mouth words while reading، يحاولوا يقلدوا الكلمات فمهم، يعني while reading يعني تقراو، يعني they read loud so to speak صح التعبير. can repeat back what he or she has heard، يعني تيحاول يبقى ولا تبقى يعاود ولا تعاود اشنو سمع. spoken language is easier than written، يعني الهضرة تكون مسموعة ولا تتقال حسن من ولا سهل من المكتوبة. speaks in a rhythmic pattern، تيهضروا في واحد الريتم. may move in a rhythm while learning or reciting and usually likes music، أغلبية عزيز عليهم الموسيقى. can usually mimic tones، يحاولوا يقلدوا tone وال pitch وال intonation and timbre easily، يعني هادو كاملين داخلين في spoken English. usually has a good accent in a foreign language، تكون عندهم واحد اللكنة جيدة في واحد لغة أجنبية. and can mimic the teacher well، تيحاولوا وتيقلدوا الأستاذ ولا الأستاذة مزيان. remembers what was discussed، تيتذكروا أشنو تناقش.
memorizes sequentially يعني يحفظه بواحد الترتيب تتابعي rarely takes notes and concentrates on listening نادرا ما تياخدون لي نوت ولا تيركزوا في listening على listening learning styles الاخر اللي بقى لنا يعني الثالث شفنا دابا الفيجوال والاوديتري دابا بقى لنا الكينيستيتيك يعني it has to do with movement يعني الحركه وعندنا فيه جوج انواع عندنا kinesthetic motoric و kinesthetic emotional مهم ماشي مهم هاد التمييز but still we need to learn about it so kinesthetic motoric learns by doing and feeling يعني يتذكروا بالافعال وبال المشاعر response to physical rewards تتجاوبوا مع الأشياء الفيزيائية يعني rewards يعني كما تنقولوا شي جائزة شي مكافأة شي حاجة بحال هكا touches people and stands close to them يعني تيتوشيو ناس وتجلسوا قريب ليهم يعني عندهمش مشكل في proximity physically oriented and likes to move تيعزز لهم يتحركوا بزاف thinks and solves problems while walking تيفكروا وتيحلوا المشاكل ملي تيتمشاو uses gestures and movements while speaking تيستخدموا الحركات ملي تيهضروا remembers overall impression of what was experienced تيذكروا يعني الإحساس العام داكشي اللي تيجرب enjoys role plays enjoys plays اوكي تستمتعوا ب role plays role plays هو لعب الادوار likes to sit comfortably يعزز عليهم يجلسوا بواحد الطريقه اللي مريحه may dawdle or play with small objects يعزز عليهم يلعبوا بالاشياء الصغيره becomes restless when inactive for longer period of time ما يعززش عليهم ولا periods of time يجلسوا ما يديروا والو في مده كبيرة ولا يعني مدة كبيرة ديال الوقت alright kinesthetic emotional الناس الحركيين يعني عندهم مشاعر أكثر so learns by feeling تتعلموا بالأحاسيس response to emotional rewards تجاوبوا مع الحوافز اللي تساي شعورية صح التعبير needs to feel that the teacher likes him or her يعني تكون عندهم يحسوا بأن الأستاذ ولا الأستاذة تيبغيهم ولا or whatever check out internal feelings has strong intuition يعني has and has need to feel comfortable with others in the classroom Rosenberg Marjorie إذا نتوما أش من ستايل عندكم ولا ستايل يقدر يكون عندكم أكثر من ستايل واحد write that in the comment section if you have questions or remarks do not hesitate to post them below or contact me via one of my social media and see you in another lecture bye for now